اكيد طبعا الكاميرات افضل، مفيش وجه للمقارنه. لا طبعا الموبايلات بتأفضل من الكاميرات بكتير، الكاميرات خلاص ماتت وراح زمانها. الكاميرات احسن. لا طبعا الموبايلات احسن. الكاميرات احسن في الصور. الموبايلات احسن في الفيديو. الكانون احسن من الايفون. لا طبعا الايفون اكيد احسن من الكانون. في الكانون السنسور اكبر فاكيد الجوده احسن. طيب ما في الايفون عدد البكسلات اعلى فاكيد الجودة احسن. يا سلام على عدسات الكانون. يا عيني على ثبات الايفون. يا سلام على الوان الكانون. يا عيني على سهولة استخدام الايفون. زي ما انتم شايفين كده خناقه كبيره ما بين مشجعي الكاميرات ومشجعي الموبايلات. في الحلقه دي اتكلمنا عن مقارنه الكانون بالايفون من حيث الجوده، سهوله الاستخدام، والتكلفه. جالي كومنتات كتير على الحلقه منها ان مفيش وجه للمقارنه ما بين الكاميرات والموبايلات. بعض الناس بتقول ان التصوير بالكاميرا احسن في جميع الاحوال، وبعض الناس بتقول ان الموبايلات مما لا شك فيه تصويرها احسن دلوقتي بعد تطور تكنولوجيا الموبايل، وان الكاميرات خلاص ما بقاش لها لازمه. وانا دايما بقول ان مفيش حاجه اسمها احسن وخلاص، هي احسن لمين واحسن في ايه، وكل حاجه في الدنيا فيها ميزه وفيها عيب، ودايما في وجه للمقارنه. فقررت النهارده نشوف مع بعض بالتجربه العمليه هل في فعلا فرق في جوده التصوير ما بين الكاميرات والموبايلات، وهل الفرق فعلا يستاهل الخناقه دي كلها. هنستخدم الايفون 16 برو وده بيمثل الموبايلات الحديثه، والكانون R8 فول فريم وده بيمثل الكاميرات الميرورلس الحديثه، بحيث المقارنه تبقى صالحه بين اي موبايل عالي الجوده واي كاميرا حديثه عاليه الجوده. هنصور نفس المشاهد في نفس الوقت بالايفون والكانون عشان نشوف عمليا بعيننا الفرق بينهم، ونشوف تأثير حجم السنسور اللي المفروض كبير في الكانون الفول فريم وصغير في الايفون، ومقارنة 48 ميجا بكسل في الايفون بال 24 ميجا بكسل في الكانون. هل فعلا كل ما عدد البكسل زاد ده معناه ان الجودة هتكون احسن؟ وهل الارقام دي كلها في ارض الواقع بتعني اي شيء ولا مجرد خدعة تسويقية؟ ونصدق مين؟ الصورة هي اللي هتحكم. ملاحظة مهمة قبل ما نبدأ التجربة دي، لو بتتفرج من الموبايل ممكن ما تشوفش فرق كبير في الجودة لان شاشة الموبايل صغيرة، بس برضه خد بالك ان معظم الناس بتتفرج على المحتوى على الموبايل مش على الشاشات الكبيرة، وفي الاخر انت الحكم. هنصور داخلي وهنصور خارجي الصبح وبالليل بالموبايل والكاميرا عشان المقارنة تبقى مظبوطة صور وفيديوهات. يلا بينا. طيب دلوقتي هنبدأ بالتصوير الداخلي. زي ما انتم شايفين احنا كده بنصور داخل الاستوديو، بنصور بالايفون 16 برو مع الكانون R8 فول فريم كاميرا عشان نشوف الفرق فعلا بينهم عامل ازاي. طبعا جوه الاستوديو انت بتبقى متحكم في الاضاءة، وبنصور عادة في مكان مغلق بعيد عن الإضاءة الخارجية، فأنت عندك تحكم تام في الإضاءة. اللي هعمله إني مش هقولك مين فيهم بيصور إيه، وهسيب لك ثواني معدودة تبص على الصورة وبعدين أقولك دي أنهي ودي أنهي، وأنت اللي هتحكم بنفسك. طب خليني أسألك دلوقتي سؤال، هل تقدر تميز تصوير الكاميرا من تصوير الموبايل؟ فين الآيفون وفين الكانون؟ زي ما انتم شايفين احنا دلوقتي بنصور خارجي الصبح في هولاند بارك في سنترال لندن. طبعا انا زي ما قلت من الاول مش هقول رايي انا في الصور، انتوا اللي هتحكموا بنفسكم. دلوقتي بنصور بالكاميرا والموبايل في نفس الوقت عشان نشوف في فرق في الجوده فعليا ولا لا. وعاده احسن جوده في التصوير سواء في الكاميرا او الموبايل بتكون الصبح مع اضاءه الشمس. هل لاحظت ان الصور دايما في دول اوروبيه بيبقى الالوان والاضاءه فيها احسن؟ يا ترى ليه؟ لان في كميه سحب اكبر، فده بيخلي اضاءة الشمس مش قوية قوي، وعلى اساسه الظل برضو ما بيبقاش غامق قوي، فبتعمل مفعول زي سوفت بوكس في الاستوديو، فما بيبقاش فيه هارش شادوز او الشادو، الفرق بين الفاتح والغامق بيبقى فيه تباين عالي وبتبقى الاضاءة ناعمة. خلينا نصور صور ثابتة وفيديوهات ونشوف الفرق. طيب كده بنصور 24 فريم في الثانية 4K، ودي كده العدسة نقدر نقول في الكاميرا 24 ملم، وعلى أساسه هي في الآيفون اللي هي العدسة رقم 1. خلينا نجرب نغير العدسة ونشوف شكلها عامل ازاي. طيب كده دلوقتي أنا مصور بالكاميرا عامل العدسة على 50، وفي الموبايل العدسة اللي هي في 2، فنشوف برضو بالمقارنة ان دي مع دي. برضو زي ما قلت انا مش هقول لكم مين احسن، انت هتحكموا بنفسيكم. طيب كده بالعدسة على 85 ملم، وتقريبا اللي هي في 3 في الموبايل. نكبر 3 مرات، هحاول اكبرها شوية كمان بحيث نشوف اكبر حاجة في الموبايل مقابل اكبر حاجة في الكاميرا، فبرضو هنشوف مين فيهم احسن. طيب كده بنسجل فيديو مقرب العدسة في الموبايل وفي الكاميرا على أكبر حاجة اللي هي ال 105 ملم 105.
بس الفرق هنا بقى مبطئ الشاتر 8 ثانية، فطبعا هنشوف فيه فرق الافكت اللي هو الكاميرا عن الموبايل. الموبايل نقدر نجيب الافكت ده بالابليكيشن، ودلوقتي التصوير الخارجي الليلي. طيب احنا النهارده في سنترال لندن عشان نقارن ما بين الكانون R8 والايفون 16 برو، واحنا دلوقتي في بيكاديلي سيركس اللي فيها اعلانات كبيره مضيئه، ودي حاجه شبه التايم سكوير في نيويورك. فخلينا نشوف فرق الجوده وفرق الالوان ما بين الكاميرا والموبايل. عشان نرد على الخناقه اللي دايره دي، اللي بيقولك الموبايل احسن هنقول له فعلا الموبايل احسن في حاجات، واللي بيقولك الكاميرا احسن هنقول له طبعا الكاميرا احسن في حاجات، واللي بيقولك مفيش مجال لمقارنه ما بين الكاميرا والموبايل وان الكاميرا طبعا احسن هنرد عليه ونقول له ان مفيش مجال لمقارنه ما بين الموبايل والكاميرا في سهوله الاستخدام. الموبايل اكيد اسهل بكتير، انت بتطلع الموبايل من جيبك وبتصور على طول حتى لو متعرفش قواعد التصوير او تعرف تصور ازاي. اما الكاميرا عشان تطلع احسن ما فيها لازم تكون فاهم قواعد تصوير، فاهم يعني ايه اكسبوجر تراينجل او مثلث التعريض الضوئي، ايه هي فتحة العدسة، ايه هو الشاتر، فاهم يعني ايه ايزو، تعرف تصور مانيوال وتختار العدسة الصح وكل عدسة احسن في ايه. ولو عايز تعرف اكتر عن العدسات شوف الحلقة دي. واللي يقول لك الكاميرات ماتت هنقول له مع زيادة عدد صناع المحتوى اللي بيخشوا المجال كل يوم دول هيحتاجوا كاميرات اكتر. صحيح الاحسن تبدأ بموبايل، بس شوية شوية لما تبدأ تشتغل شغل احترافي وتشتغل مع عملاء اكيد هتعوز تستخدم كاميرا احترافية، وده معناه ان الكاميرا عمرها ما هتموت او تستبدل بالموبايلات. واللي يقول لك برضو ان سنسور الكاميرا اكبر بكتير من السنسور بتاع الموبايل فاكيد الجودة احسن، ده كلام مظبوط جدا، بس في نفس الوقت معالجات الصور في الموبايل بقت اكثر تطورا من الكاميرات، فممكن تطلع نتائج قريبة جدا للي بتطلعه الكاميرا. واللي يقول لك ان عدد البكسلات هنا اعلى فده معناه جودة احسن، دي الحاجة الوحيدة اللي هقول لك لا، لان الموبايل بيستخدم تكنولوجيا تانية اسمها كواد بيكسل، دي بتجمع لك كل 4 بكسلات مع بعضيهم،
فالرقم اللي انت بتشوفه في الموبايل ده اقسمه على 4 عشان تعرف الجودة تقريبا كام. فال 48 ميجا بكسل في الايفون هي تقريبا 12 ميجا بكسل في اي كاميرا عادية، زائد في الكاميرات العدسة بيبقى لها تأثير الاكبر في جودة الصورة. ففي الكاميرات عادة بتقدر تغير العدسة، اما في الموبايلات عادة لا. من ناحية تانية الموبايلات بتبقى اسهل في الاستخدام واكثر ثباتا وانت بتصور وانت ماشي، زي الاكشن مود مثلا اللي موجود في الايفون، ودي بتتفوق على معظم الكاميرات اللي فيها embody image stabilization. في الاخر كل واحد فيه المزايا بتاعته والعيوب بتاعته. وانا راجل بستخدم كاميرا بس برضو بستخدم الموبايل كتير جدا لسهولة استخدامه ووجوده معايا طول الوقت. فلو انا ماشي في الشارع ومعيش كاميرا وشفت حاجة عجبتني، وده بيحصل كتير جدا، هطلع الموبايل من جيبي واصور على طول. فدي ميزة جامدة جدا في الموبايل. اكتب لنا في التعليقات تحت من اللي انت شفته النهاردة مين فعلا احسن، الكاميرا ولا الموبايل، وايه اللي لاحظته في الفيديو ده ميز اي حد فيهم عن التاني. عموما بعد الهري ده كله ارمي الكلام ده كله في الزبالة وتعالى نتكلم جد. قاعدة اساسية، لو انت بتعمل شغل احترافي لعملاء وبتاخد فلوس عليها فالكاميرا اساسية. اما بقى لو بتعمل محتوى لسه في البداية فالموبايل هيكون كفاية، ومش لازم احدث موبايل، اي موبايل هيكون تمام، لان مش مهم الاداة، المهم الفكرة، والفكرة هي الاصل. ولو عايز تعرف ازاي تصور صح شوف الحلقة دي. ما تنساش تعمل لايك وشير، ده بيساعدنا نعمل محتوى اكتر في المستقبل، واشترك في القناة وفعل الجرس، ونشوفك الحلقة الجاية.